دقة الفول اللي بتحلي طبق الفول على السحور. النهاردة هنعملها في البيت بطريقة سهلة وبسيطة، وكمان هنعمل الطحينة. يلا بينا نشوف الطريقة بتاعتنا عملناها ازاي. هنسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. ما تنسيش تعملي متابعة للصفحة وتقوليلي بتتفرجي عليا منين. تعالي نبدأ ونشوف عملنا ايه. كمان عملنا مع بعض الفول بطريقة سهلة وبسيطة، وازاي طلع معانا كهرمان ولونه حلو قوي كده. بصي كده النتيجة عاملة ازاي. هنرش كده رشة طحينة بعد ما قلبنا، وطبعا الدقة دي عليها كل الإضافات، مش هتحتاجي تحطي حاجة من بره. معايا كده حوالي 4 معالق من الخضرة، عبارة عن شبت وكزبرة وبقدونس. عليهم ربع كوباية من الخل، وربع كوباية من الليمون، قرن فلفل رومي وقرن فلفل حراق. تقدري كمان تحطي قرن فلفل أحمر عشان يدي لون حلو. معلقة كبيرة من الملح، وزيها كمون وكمان كزبرة. وبعد كده حطيت حوالي ربع كوباية من الزيت، ومعلقتين فصين من الثوم، معلقة كبيرة يعني. وضربت كل المكونات دي مع بعضيها، مع الإضافة لنص كوباية من المية. وبعد كده بعد ما ضربتهم انا بحب انعمها جامد عشان تبقى ايه ناعمة كده معايا وما تضايقش الولاد وهم بياكلوا. بعد كده هتحطيها بقى في اي ازازة. هزودها شوية زيت لان حسيتها اللي هي تقيلة شوية. بس كده خلاص خلصت معانا دقة الفول. اظن الطريقة سهلة وبسيطة. وطبعا تقدري تستبدلي الفلفل الحراق بفلفل رومي. تعالي نعمل مع بعض الطحينة برضو اللي بتكون على العربية. حطيت ربع كوباية من الطحينة الخام، وعليها نص كوباية من المية، وشوية صغيرين من الملح. وبعد كده خلاص اتضربت معايا وبقت سايلة، وحطيتها في الازازة زي برضو اللي على العربية. تعالي بقى نغرف مع بعض الفول، ولو عايزة طريقة الفول هسيبها لك في الكومنتات ان شاء الله. قوليلي عليها وهديها لك، او ادخلي على الصفحة اتفرجي وشوفي طريقة الفول والعيش وكمان الطحينة. هنا بقى كنت خلصت خلاص، وده كده طبق الفول بسم الله ما شاء الله زي العسل. وكمان كنت عاملة عيش. لو عايزة طريقة العيش برضو هتلاقيها على الصفحة. بحبكم في الله.